السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفیٰ وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد۔ آج کا ہمارا موضوع، ہمارا ٹاپک اس قسم کے جادو کے بارے میں ہے۔ اکثر مریض یہ شکایت کرتے ہیں، کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کی دیواروں پر چھینٹیں گرتے ہیں، ہمارے گھروں کی دیواروں پہ چھینٹیں لگتے ہیں، یا چھتوں پر چھینٹیں لگتے ہیں، یا فرش پر چھینٹیں لگتے ہیں، یا کپڑوں پر چھینٹوں کے دھبے ہوتے ہیں، یا تیل کے ہوں، خون کے ہوں، یا پانی کے ہوں، تینوں قسم کے چھینٹیں لگ سکتے ہیں۔ اور اس کی 3 قسمیں ہوتی ہیں۔ نمبر 1 کہ انتقامی وار، جب جنات کی طرف سے ہو یا ساحر کی طرف سے، تو اس صورت میں چھینٹیں لگتے ہیں۔ دوسری قسم، گھر میں جنات کا بسیرا ہو تو بھی چھینٹیں لگتے ہیں، لیکن یہ پکا نہیں ہے کہ ہر گھر میں اگر جنات بستے ہوں گے تو وہ آپ کو نکالنے کے لیے آپ کی دیواروں پر چھینٹیں لگائیں گے، یا کچھ پڑھ کر چھینٹیں پھینکیں گے، خون کے، پانی کے یا تیل کے۔ نمبر 3، پہلی نمبر قسم ہم نے آپ کے سامنے رکھی کہ انتقامی وار۔ نمبر 2، گھر کے اندر جنات کا بسیرا ہو اور آپ کے رہنے سے ان کو اذیت پہنچ رہی ہو تو یہ کارروائی کرتے ہیں آپ کو گھر سے نکالنے کے لیے۔ اور نمبر 3، جادو کیا جاتا ہے چھینٹیں لگانے کے لیے تاکہ بیمار کر دیے جائیں، تو تمام قسم کے چھینٹوں کے جادو کے لیے آج کا رقیہ ہم ریکارڈ کر رہے ہیں۔ جس کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہے وہ 9 دن اس رقیے کو توجہ کے ساتھ سنیں۔ انشاءاللہ اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے یہ جادو ہو یا گھر میں رہائش پذیر کیوں نہ ہو، اللہ کے حکم سے وہ یہ عمل چھوڑ دیں گے اور یہ چھینٹیں لگنا آپ کے ختم ہو جائیں گے۔ اگر جادو ہوگا تو وہ بھی ٹوٹ جائے گا انشاءاللہ۔ بسم اللہ پڑھ کے آنکھیں بند کر لیں۔ اس سے پہلے ایک اور بات واضح کر دوں، جہاں پر بھی چھینٹیں لگتے ہوں تو یہ یاد رکھیں اس کے فوراً بعد ان چھینٹوں کے اوپر بیری کا پانی، پکایا ہوا پتوں کا بیری کا پانی جو ہو اس کو ٹھنڈا کر لیں۔ ٹھنڈا کرنے کے بعد سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ فلق، سورہ ناس یہ پڑھ کر پانی پر دم کریں اور ان چھینٹوں کے اوپر اس پانی کو ڈال دیا جائے، بہا دیا جائے، ٹھیک ہے، یا اس پانی کو دیواروں پر ڈالا جائے۔ یہ یاد رہے یہ پانی گٹر کی طرف نہ جائے، البتہ اسپرے گن میں ڈال کر آپ چھینٹوں کے اوپر اس دم والے پانی کا اسپرے کر دیں گے تو یہ بہہ کے نالی میں نہیں جائے گا، ٹھیک ہے۔ اگر دیواروں پہ ہو تو دیواروں پر آپ نے اسپرے کر دینا ان چھینٹوں کے اوپر، انشاءاللہ اللہ رب العالمین ان کے اعمال کو باطل کرے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من حمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد وإیاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد وإیاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد وإیاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى تقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون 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 ولا يفلح الساحرون. قالوا وجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر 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 إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنى تسحرون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنى تسحرون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنى تسحرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. قالوا أرجع وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين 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 إن كنا نحن الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يافكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا إنما أنت من المسحرين قالوا إنما أنت من المسحرين قالوا إنما أنت من المسحرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لسحر مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجع وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إنا لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقموا منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مع المسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به قل كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثلهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصافات صفا والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة للكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة
الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس مشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس يا أيها الناس يا أيها الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم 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 إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس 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 اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد عذاب الله شديد عذاب الله شديد ولكن عذاب الله شديد ولكن عذاب الله شديد ولكن عذاب الله شديد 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 عذاب الله شديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله يبطل كل سحر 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 مكتوب
बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सैरिम मक्तूब बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सैरिम मक्तूब बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सैरिम बिदमिन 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 मक्तूब बिदमिन मक्तूब बिदमिन मक्तूब बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सैरिम बिदमिन मक्तूब बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सैरिम बिदमिन मक्तूब बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सैरिम बिदमिन कतबू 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 बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सैरिम बिदमिन कतबू।